في صيف عام 1696 كانت بلجيكا بأكملها تعيش على وقع صدمة حينما تم إنقاذ فتاتان صغيرتان كانتا مخطوفتين، تعرضتا للاغتصاب والتعذيب في زنزانة مظلمة وموحشة كانت موجودة في قبو منزل شخص يدعى ديترو. ليس هذا فقط ما حصل، تم تفتيش جميع ممتلكات الرجل ليفاجأ بالعثور على 4 جثث مدفونة في حديقة منزل آخر، بعضهم مات جوعا والبعض الآخر دفن حيا. مارك ديترو أخطر القتلة المتسلسلين. ولد مارك ديترو في بلجيكا في 6 من نوفمبر من سنة 1956. هو الأكبر بين 5 من إخوته. كان والديه مدرسين، انفصل الوالدين عن بعضهما وبقى ديترو في حضانة أمه حيث كان يبلغ من العمر 15 سنة. كان ديترو يمتهن حرفة كهربائي، ولكن في أغلب أوقاته كان عاطلا عن العمل، وسرعان ما بدأ تاريخه الإجرامي الطويل يبدأ، حيث أدين عدة مرات بسرقة السيارات والاتجار في المخدرات. كان متخصصا في سرقة السيارات الفارهة والغالية الثمن التي سرعان ما حولته إلى واحد من مالكي العقارات، لتصبح لديه 7 عقارات في مدينة شارلوغوا وما حولها. وعلى سن 26 أصبح ديترو متزوجا وأبا لطفلين، لكنه كانت له علاقة غرامية مع مدرسة تدعى ميشيل مارتين ذات 23 سنة. أنجب معها 3 أطفال لتصبح شريكة له في حياته وأيضا شريكة له في عالمه الإجرامي. تصاعدت شدة جرائم ديترو، حيث تحول من سرقة السيارات إلى الاعتداء الجنسي. وفي سنة 1989 أدين باختطاف واغتصاب 5 فتيات صغيرات، إحداهن تبلغ 11 عاما. كان يختار الفتيات الصغيرات لسهولة التحكم بهن، وزوجته كانت مساعدة له. الآن أصبحت مارتن زوجة ديترو متواطئة معه في الاختطاف، وقد قضت 2 عام في السجن من 5 سنوات التي حكم عليها بها، فيما حكم على ديترو ب13 أعوام، قضى منها 3 سنوات فقط ليتم الإفراج عنه سنة 1992 بعدما أظهر حسن السلوك أثناء الاعتقال. تلاعب ديترو بالقضاء وبالجميع، حيث كان بارعا في خداعهم وإظهار أنه سجين مثالي وأن سبب ما قام به يعود إلى ما عاشه في صغره. وبحلول صيف عام 1995 أصبح كل من ديترو وزوجته ميشيل مارتين حرين ويعيشان حياة عادية. وفي 24 من يونيو اختفت فتاتان صغيرتان، جولي ليجون وميليسا روسو، وتبلغان من العمر 8 سنوات. كانتا تعيشان في بلدة تبعد 55 ميلا عن شارلوغوا، وفي وقت لم يقم أحد بالاتصال بعائلة المختطفتين لطلب الفدية. رجح الجميع أن الطفلتين قد قتلتا، في حين أن الفتاتين الآن وطيلة مدة 3 أشهر توجدان في زنزانة مظلمة موحشة في قبو منزل ديترو وزوجته ميشيل مارتن، وهن على قيد الحياة، حيث يتم استغلالهما جنسيا من طرف الوحش الآدمي ديترو. لم تتوقف الأحداث هنا، وبينما جولي وميليسا لا زالتان مختفيتان، سيتم اختطاف فتاتين جديدتين، ولكن هذه المرة سيقوم بقتلهما. في 23 من أغسطس، وعلى بعد أكثر من 100 ميل من الساحل البلجيكي، اختفت فتاتان أخريتان كانتا صديقتين، مارشال 17 سنة وإيفا 19 عاما. كانتا في رحلة تخييم عندما لم تعودا إلى المنزل، وعلى الفور لاحظ والد إيفا أن هناك خطب ما، فابنته كانت منفتحة معه وكانت تخبره عن أي مكان تريد الذهاب إليه أو أي شيء آخر تريد فعله. آخر مكان شوهدت فيه كان في محطة القطار المركزية ليلا في أوستوند،
بلدة سياحية في شمال بلجيكا. في البداية رفضت الشرطة مخاوف الوالدين بكون ابنتهما مخطوفة. لم يعدوا أي تقرير، وقالوا للوالد ربما ستعود قريبا. وفي الأيام الأولى من الاختفاء لم يتم فعل أي شيء. وحينما تم تجديد الإبلاغ عن الفتاتين، هذه المرة تحركت الشرطة وبدأت في التحقيق. في حين ذهب والد مارشال إلى صحيفة وطلب من صحفي استقصائي وضع صورة لابنته على الصفحة الأولى كشكل من أشكال التحقيق، ولكنهم استهزأوا بكلامه وظنوا أنه مجرد اختفاء لمراهقة وستعود للبيت بعد العياء من التسكع أو الاحتفال. وفي الواقع الفتاتان تم اختطافهما من طرف القاتل المتسلسل ديترو، وهذه المرة بمساعدة شخص آخر يدعى برناردو نيتشان. وما قام به لهاتين الفتاتين شيء بالفعل مرعب، سنعود له في بقية القصة. في ديسمبر من سنة 1995 تم القبض على السفاح ديترو، وذلك على خلف قضية تتعلق بسرقة السيارات، وحكم عليه ب4 أشهر في السجن. وفي 13 و19 من ديسمبر فتشت الشرطة مرتين منزل ديترو، وقد كانوا قريبين جدا من الزنزانة الموجودة في القبو، والتي كان ديترو يحتجز فيها الفتاتين الصغيرتين جولي وميليسا اللتين اختطفهما في الأول. ولغاية ذلك الوقت كانتا ما زالتان على قيد الحياة، حيث قد سمع صانع مفاتيح كان مع الشرطة صراخا خافتا قادما من القبو، لكن الشرطيين المكلفين بالتفتيش قال ربما إنه صراخ قادم من الخارج. والأكثر مأساة في وقت التفتيش أن الشرطيين عثرا على أشرطة كاسيت ولم يقوما بمشاهدتها إلا بعد فترة طويلة. لقد كانت أشرطة توثق كل ما يقوم به ديترو في القبو مع الفتاتين الصغيرتين. هذه الأخطاء التي قامت بها الشرطة كانت مكلفة، فبعد خروج ديترو من السجن في مارس وعودته إلى البيت، وجد الفتاتين الصغيرتين جولي وميليسا قد فارقت الحياة. زوجة ديترو ميشيل تركت الصغيرتين اللتان تبلغان من العمر 8 سنوات تموتان جوعا في الزنزانة الأرضية، وكانت قادرة على إطعام كلبها ورفضت إطعام الصغيرتين. لم ينتظر ديترو كثيرا ليجد من يخلف الفتاتين الصغيرتين في زنزانة قبوه. وفي سنة 1996 اختطف طفلة صغيرة ذات 12 ربيعا، صابين داردن، كانت متوجهة للمدرسة. قام بحبسها في زنزانته ولمدة 3 أشهر التالية. لم يتوقف السفاح عند هذا الحد، فقد كان يبحث عن مؤنس لصابين داردن في زنزانتها. وفي اليوم 9 من أغسطس من نفس السنة اختطف السفاح فتاة أخرى تدعى ليتشيا والبالغة من العمر 14 سنة، وقد كانت عائدة من المسبح إلى المنزل. لكن اختطاف ليتشيا في هذه المرة سيكون مكلفا، والخطوة الأولى لسقوط القاتل المتسلسل والسفاح ديترو. أبلغ شاهد عيان عن وجود شخصين كانا قريبين من مسرح الجريمة، وقد غادرا المكان بسرعة على متن سيارة بيضاء كبيرة. استطاع الشاهد الحصول على الأحرف الأولى للوحة ترقيمها. أنا لدى المحققون نوع السيارة والأحرف الأولى فقط، ولكن عند البحث في سجل المركبات تم حصر 20 شخصا فقط لهم نفس النوع من السيارة، ويبدأ بحرف ترقيمها بنفس العبارة. وعلى الفور لاحظ المحقق اسم ديترو من بينهم، وبما أنه حكم عليه في عام 1989 بتهم الاختطاف والاغتصاب، فهو الآن المشتبه به الرئيسي لاختطاف ليتشيا. ومع بدء التحريات والتفتيش في ملفات الشرطة السابقة للسفاح ديترو، وجدوا أن شخصا في سنة 1995 تقدم بإفادة مفادها أن ديترو عرض عليه مبلغا ماليا مقابل خطف فتيات صغيرات. الآن المحققون لديهم أدلة كافية لكي يقوموا بتحركات من الممكن أن تكشف لهم عن حقائق عدة
عن عدة اختفاءات قد حصلت في شارلوغ ونواحيها. في 12 من ديسمبر قرروا شن تفتيشات في جميع ممتلكات ديترو السبعة، وربما هناك فرصة كبيرة ليجدوا ليتيا على قيد الحياة. وفي الساعة 1 زوالا وفي أحد ممتلكات ديترو تم العثور على السيارة، وكان ديترو وزوجته ومساعده ليلياف على وشك تبديل لوحة السيارة. تم اقتيادهم جميعا من أجل التحقيق، وأثناء الاستنطاق ظل الثلاثة متمسكين ببراءتهم. ومع تعميق البحث أكدوا الجيران رؤيتهم ديترو وليلياف يخرجون طفلة من السيارة مغطاة الرأس وأدخلوها المنزل. وبعد يومين من الاعتقال والتحقيق انهار ديترو وأخبرهم أن ليتيا لا زالت حية، بل وفاجأهم أيضا أن صابين داردن أيضا على قيد الحياة، وأن الاثنتين موجودتين عنده في زنزانته داخل منزله. وعلى الفور وفي 15 من أغسطس من سنة 1996 اقتاد ديترو الشرطة إلى منزله، وفي القبو وراء جدار مزيف تم العثور على زنزانة وبداخلها الفتاتين المختطفتين. وعلى مدار 48 ساعة التالية تم استنطاق ديترو لعلهم يجدون أجوبة بخصوص لجون وميليسا اللتان اختفتا منذ سنة أو أكثر. وبعد أخذ ورد أقر أنه هو من اختطفهما، وأن جثتهما موجودة في الحديقة الخلفية للمنزل، وأكد أنه لم يقم بقتلهما، وأن زوجته هي من تركتهن بدون أكل حتى ماتا جوعا. وعند حفر حديقة المنزل تم استخراج بقايا عظام الطفلتين جولي وميليسا، وأيضا بقايا جثة شخص بالغ يعتقد أنه كان مساعدا له في عملية الاختطاف. وبالرجوع إلى قسم الشرطة لم تتوقف المفاجآت التي بحوزة القاتل المتسلسل والسفاح ديترو. اعترف أيضا باختطاف الفتاتين أنا وإيفا اللتان كانتا على الساحل البلجيكي، وقد ساعده على ذلك برناند وينتشان الذي تم العثور على جثته في حديقة المنزل. وفي 3 من سبتمبر من عام 1996 تم استخراج جثة الضحيتين أنا وإيفا بالقرب من كوخ كان موجودا في منزل برنار الذي قتله ديترو أيضا. وبعد تشريح جثتهما صعق المحققون والرأي العام بكون ديترو قام بدفن الضحيتين وهما على قيد الحياة آنذاك. وبعد استكمال التحقيق كله وجدوا أن القاتل المتسلسل وما بين سنتين 1995 و 1996 مدان باختطاف واغتصاب 6 فتيات تتراوح أعمارهن ما بين 8 و 19 عاما، 4 منهن قد قتلن. وفي سنة 2004 وبعد 8 سنوات على جرائم ديترو وشركائه تم إدانتهم بأزيد من 200 تهمة، منها الاختطاف والاغتصاب والقتل. وفي الأخير تم الحكم على السفاح ديترو بعقوبة السجن مدى الحياة، وعلى زوجته ميشيل مارتيل ب30 سنة، كما حصل ليلياف على 25 سنة لدوره في الجرائم ديترو.